اهلا شباب. هذا غادي يكون واحد الجايد على كيفاش نانستاليو اس دي ال في ويندوز. بما انه الاغلبيه ما كانش موفق انه يانستاليه، دونك غادي نبداو من ا0 حتى نخدموا البروجي ديال اس دي ال في الاخر. دونك اول حاجه غنديروها هي غنمشيو لهاد السيت سميتو mcys2.org. منين غنتيليشارجيو اول تول ديالنا. دونك السيت داير بحال هكا، غادي نهبطو لتحت، غادي تلقى detailed msys to install guide. تكليكي عليه. غتيليشارجي الفيرسيون اللي كتناسب، هي 32 بيت يا 64 بيت باش تعرفوها. دونك غتمشي للكمبيوتر properties، غادي تلقى واش 32 بيت اوبريشن سيستم ولا 64 بيت. دونك بالنسبه لهاد البيسي راه هو 32 بيت، دونك غنانستالي هاد الفيرسيون. نتوما اللي كان عندكم 64 بيان سور غنستاليو هاديك الفيرسيون الاخرى. دونك البروغرام الاخر هو كود بلوكس. غالبيتكم غادي يكون عنده كود بلوكس، مي اللي ما عندوش يدخل للسيت ديالو اوفيسيال، يكليك على داونلود، يكليكي داونلود ذا باينري ريليس. دونك على حساب فيرسيون سيستم واش 32 ولا 64. كاين بروبليم ديال الا كانت عندك ويندوز 7 قديمه بحال دابا الفيرتوال ماشين. هاد الفيرسيون هاد 20 ما غاديش تخدم لك. دونك خاصك تمشي تيليشارجي شي فيرسيون واحده اخرى. غالبا 16 وقيله هي اللي خدامه. دونك انا تيليشارجيتهم بجوج ديجا واجدين، دونك هما هادو. غادي انستالي كود بلوكس عادي كاي بروغرام. غنانستالي ام اس واي اس حتى هو. دونك نيكست نيكست نيكست. دونك داكشي عادي ديال الانستالاسيون. ندوز للكود بلوكس اي اجري نيكست انستول. دونك نتسناو حتى ينستاليو. غادي نحط لكم الجيد منين زعما فين كاين لي كوموند اللي غادي نخدم بهم دابا. جو بونس انا حطيتهم هنا. وي انا غادي نحط لكم هادشي في تحت الفيديو في ديسكريبسيون ولا في بوست اللي غيطلع في فيسبوك نيت. دونك هذا سالا. دونك انا هنا من بعد ما كمل ام اس واي اس كود بلوكس راه كمل او ميم طون. دونك حيدته. كليكي على نيكست، كليك على نيكست اند ران. ميك شور هاد راه انيبلد هاد ران ام اس واي اس باش نخدمو لي كوموند ديالنا دابا. دونك كغيطلع لكم التيرمينال ديال ام اس واي اس. كوبيو الكوموند كما هي. دونك هاد الاولى هادي كما هي كوبيوها. بيست هنا. دونك كولي و اونطري. هاد الكوموند خصها تخلي يتيليشارجاو باكاجز. انا غالبا نقطع هاد البارتيه. دونك ما غادي نخدم، ما غادي نكمل التصوير حتى يسالي التيليشارجمون. دونك كما كتشوفوا الانستالاسيون راه سالات. الا ما كملاش الانستالاسيون عندكم وطرا شي ايرور، عاودوا خدموا الكوموند. راه غالبا هاد ام اس وايز كيفيغي بعض المرات. دونك كيعطي شي ايرور اللي غالبا هي كونيكسيون كتكون تقطعات شي حاجه. دونك من بعد ما يسالي لانستالاسيون كلشي، عاد كلوزيو هاد الويندوز ما بقيناش محتاجينها. من بعد شنو خصنا نديرو؟ خصنا نزيدو دوك ام اس واي اس في الباث فاريبل ديالنا. دونك كليك على اكسبلورر كمبيوتر فيلم انستالي ويندوز. الفولدر سميتو ام اس واي اس على حساب واش 32 94 على شنو، على حساب شنو انستاليتي. دونك دخل الفولدر، سير المين كيو 32 عاوتاني ولا 94 على حساب شنو انستاليتي. انا عندي في بيس 32. فولدر سميتو بين. وراك هنايا الفوق باش يطلع لك هاد الباث. كليكي على كليك دغوات كوبي وفي ستارت كليك على environment variables. دونك edit the system environment variables على حساب واش عندك فرونسي. داك environment variables. هبط لتحت هنايا في path، زيد واحد سومي كولون. دونك هاد اللعيبه هادي ما عرفتش شنو كتسمى بالفرونسي، مي بالانجليزي سميتو سيمي كولون. دونك بيستيو هذاك الباث اللي كوبينا اللي هو هذا. كليكي اوكي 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 و سا مارش. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفولدر هذا. دابا نحط نزيبيهم وغنحطهم في يما في ميديا فاير يما في شي حاجه. هاد لي دو فيشي هما اللي غادي يخصونا باش نجينيريو بروجي ديال اس دي ال. المهم هادشي اللي هنا دونت مايند زعما راه قاديتو انا
باش نخلي بروجي يتكريا و اس دي ال تكون ملينكا باغ ديفو. دونك غنوريك هنايا الفوق غنطابي اس ام دي وغنكولي. من بعد ما طابيت اس ام دي وكولي غنمشي نكوبي هاد الكوموند الثانيه. دونك كوبي ولا كابي. غادي نزيد واحد الفولدر هنا، نيو فولدر غنسميه build. دونك غنمشي لهنايا الكوموند اللي حليت، غندير سي دي build وغادي نبيستي ديك الكوماند ديالي هي cmake. دونك كليكي اونطري، خاص نورمالمون يلقى كلشي. دونك كتلاحظوا هنا بان زدت اس دي ال 2 وزدت اس دي ال 2 ايمج و اس دي ال 2 تي تي اف. هاد الباكج زعما هما اللي غادي تحتاجو غالبا. ايمج هو باش تامبورتيو لي زيماج الاس دي ال، تي تي اف باش تامبورتيو لي فونت او الكتابه الاس دي ال. غالبا هادشي اللي غتحتاجو في البروجي ديالكم. دونك من بعد ما درنا هادشي غادي نكلوز هاد الويندو حيت مبقيتش محتاجه. دونك دابا غادي نفتح كود بلوكس. دونك نتسنى بما يتفتح. غادي نمشي للسيتينغز كومبايلر. دونك المهم غالبا خصكم تبعوا معايا. غتبرك على السيتينغز هنا، غتبرك على كومبايلر، غتمشي للتول تشين اكزيكيوتابل. غادي تكوبي هذاك الشيء اللي كان عندنا قبيله اللي خديناه من منجيو بين. غتكوبي هادشي، هاد الباث هذا غتحطوه هنايا. غتحيد هاد منجيو جي سي، غتخلي اي جي سي سي بون اي اكس اي، غتخلي هنايا جي بلس بلس بون اي اكس اي، غتخلي هنا عاوتاني من جاب جي بلس بلس بون اي اكس اي. هنا غتخلي مين بون اي اكس اي، غدير اوكي. دونك غنمشي نحل البروجي اللي جينيريت. دونك اوبن، غنمشي حطيتو في ديسكتوب اس دي ال، حطيتو في الفولدر سميتو build sdl test.cpp. دونك هكا غنكون جينيريت كلشي. غيخصني دابا شنو ندير، هو نرد هذا البروجي للجي واي باش يخدم، حيت الا جربت دابا نخدمو ما غادي يقول لي لا. كما كتلاحظ كيقول لي زعما ما يمكنش يخدمو. دونك غنمشي للبروجيكت، غنمشي للبروبرتيز، غنورك على بيلد تارجت هنا غنخليها اول. مي هنا غندير جي واي ابليكيشن، غندير اوكي. غنمشي دابا غنورك على هنايا زعما بيلد تارجت، وغندير اس دي ال تيست. غندير زعما غنبيلدي وغادي نخدم. دونك راه خدم عندي. البروبليم اللي قد يطرا هو انكم تبدلوا. يعني الا مشيت لهاد السيميك هنا open inside the code blocks، يمكن تبدلوا السميه ديال البروجي من هنا. مي زعما ما كاينش لاش تبدلوه. مي غالبا زعما الا بغيتو تبدلوه راه من هنا. هادشي نقدر نشرحو لكم خفيف. دونك هنا السميه ديال البروجي، هنا المينيمم فيرجن ديال سيميك، هنا الكومبايلر اللي خدمنا به، هنا كنلينكيو الفايل، انكلوديو باكج config، انكلوديو كاع اللايبرز اللي خدمنا بهم. مي هكا راه غادي تكريو زعما تبعتو هادشي، غادي تكريو بروجي اللي اس دي ال ديجا ملينكي فيه. غادي يبقى عندكم غير ديروا الكود ديالكم وداكشي. والله يوفق الشباب. اذا كانت شي كيسيون يخليوها في كومونتير هنا في يوتيوب ولا في بوست ديال الفيسبوك. الا كان عندك شي بروبليم اللي ما لقيتيش كاع الجواب ديالو، عير سكريني ليا ليرور ولا داكشي اللي ما خدمش لكم، صيفطوا لي في بريفي، راه غنشوف ليرور زعما غادي نرد عليك. الا كنتي في كلوب اي تي بيان سور صيفطوها في ديسكورد. وشكرا.